من جديد أرحب بكم مشاهدي الأفاضل إلى الجزء الثاني من هذا النقاش على المباشر اللي نتحدث فيه عن فشل الاتحادية الجزائرية لكرة القدم في استقدام أي مدرب بعد 15 يوم من التفاوض عن إقالة المدرب الصربي رايفاتس، وقبل أيضا 15 يوم من المباراة المصيرية أمام منتخب نيجيريا ضمن الجولة الثانية المؤهلة لمونديال روسيا. أجدد بكم التحية وبضيفي الكريمين مصطفى كويسي اللاعب الدولي السابق ورفيق وحيد. كنت توقفت معك رفيق وحيد الإعلامي عن صحيفة الخبر. كنا نتحدث طبعا، قلت لي فيه معطيين اثنين: المال وضعف الشخصية لدى الاتحادية. هنا يجب التفسير لدى المدرب طبعا، لا لجلب المدرب. هو معيارين واضحين المعيارين. المعيار الاول رئيس الاتحاد سبق وقال عليه، علن عليه، قال لك انا ما نجيبش مدرب عنده يسوى 500,000 اورو، اللي حاب يجيب مدرب عالمي ويكلف 500 ولا 400,000 اورو ما عليه هو يسدد الفاتوره، انا نخلص 50,000 60,000 اورو. يعني خرجها علنا، رغم انه في ايام سابقه كان يقول انه احنا عندنا اتحاديه غنيه وعندنا الامكانيات، وقال قبل ما يتنقل لفرنسا المدربين هم اللي يجرموا المنتخب الوطني. المدرب كي يجرموا المنتخب الوطني حقيقه لازم يكون المنتخب عنده اسم مهيكل، عنده امكانيات، عنده ديتيران دونطرينمون، عنده اشياء. ترى هذه الظروف غير متوفره في المنتخب الجزائري. لا خلينا نكمل الفقره. نعم. يعني سيفري المنتخب، المدرب اللي عنده شويه اسم يشوف هذه المعطيات، شنو هو هذا المنتخب، الامكانيات اللي عنده كل شيء، ولكن الجانب المالي يطرح. يعني لو عندك كل الامكانيات وتقول له نعطيك 30 40 الف اورو ما يجيكش، ان المدرب براغماتي. يعني من الناحيه الماليه انه دار سقف رئيس الاتحاديه، كي دير سقف اذا تقول 50 60 الف اورو ما تزيدش، ماشي من حقك تحدث على مدرب عالمي، اللي اصلا مدرب عالمي يبدا 200 300 الف يورو. المعيار الثاني وهو معيار مهم بالنسبه لي انه راهو يختار مدرب قادر انه يسيره، قادر انه يتحكم فيه، ما يكررش نفس غلطه ربما مدرب وحيد اليلوزيتش اللي كان عنده شخصيه قويه وما كانش حتى يخلي رئيس الاتحاديه يكون عنده نظره حتى في القائمه 23 قبل ينشرها ديريكتومون في السيت دو لا فيدراسيون، ما يجوزهاش على رئيس الاتحاد. هذه الغلطه رئيس الاتحاد ما حبش يكررها، بدليل انه مر وحيد اليلوزيتش كان كريسون غوركيف عطاله لاول مره اون سيليكسيون، والمدرب شوفوا الشخصيه تاعو انسان عاقل عنده ربما ثقافه، ولكن شخصيته ما خلاتوش يمبوزي نفسه على رئيس الاتحاديه. المدرب اللي جاء هو مدرب بطال، 5 سنوات بدون شغل. صحيح انه راح المونديال مع منتخب غانا، راح لربع النهائي وكاد يروح للنصف النهائي وراح نهائي كاس افريقيا، لكن بعد ذلك اشتغل عام في قطر، وبعد ذلك 5 سنوات لكن كامله. يبقى مدرب عنده اسمه رفيق وحيد. كيفاش عنده اسم؟ عنده اسمه لانه مدرب قاد غانا للدور ثم نهائي. هذا مدرب ما تقوليش ماهوش مدرب. يا حكيم كرة القدم تتطور، ولكن كرة القدم بنتائج رفيق واحد. نتائج عندها 6 سنين يا حكيم. لو مون تاع الفوتبول يتطور. علاش لي زونتي دو ريسيكلاج، علاش يديروا دورات تكوينيه ويتكونوا ويشوفوا اخر المستجدات في عالم الكره، انه العلم يتطور، كرة القدم تتطور، التدريب، طريقة التدريب والمناهج تتطور وتتغير، يعني فير لو ميو. اعطيني معيار المدرب اللي عنده اسم كبير يمكن يكون بطال 4 شهور 6 شهور سنه ريكولي بور ميو سوتي. نقدر نفهم ان كابيلو اللي عنده يعني رصيد من النتائج، النوادي كبيره ومنتخبات دربها، عنده رصيد. هذوما المدربين يمكن يقعد عام. راح لك هذه في الكواليس. قال لك مصطفى كويسي انه حتى كابيلو الان لما موش يدرب ما تقولش مدرب ماشي كبير. كابيلو يقول لك كاين مدربين عندهم اسماء ما نختلفوش عليها، تقول لي غوارديولا حكم برشلونه وحكم البايرن ميونخ، كلش المدربين عندهم اسماء كبيره، العالميون. حتى المدرب العالميين في صوره غوارديولا يجي المنتخب الجزائري، هذا منطقي رفيق. يا مش نهضرك على المنتخب الجزائري يا حكيم. انا نهضروا، انا قلت لك مدرب بطل وانت وقفتني قلت لي عنده اسم. انا في هذا المدرب العالمي يمكن انه يكون فيه بطاله، لكن كي تشوف الرصيد تاعو ان كابيلو، تشوف كابيلو يحكي بعده نوادي ومنتخبات، يقعد اسم كبير حتى لو انه يريح اوناني ما حش اثر عليه. ولكن مدرب اللي جاء قبل غانا ما كناش نسمعوا به، سمعنا به في غانا، دار نتيجه، ولكن بعد غانا ما كاش غير. هل مع غانا تعتبر معطى حقيقي، تعتبر هذا امام منتخب غانا اللي مع منتخب غانا واهله في اكبر حفل عالمي اللي هو كاس العالم، اكبر محفل عالمي، ويأهلوا الى دور ثم نهائي؟ نعم. نطرح لك سؤال، تعتبره غير، نطرح لك سؤال نجاوب عليه بصراحه. لو كان مكان رايفاتس هو كابيلو، هذا مدرب عالمي، ودار فوز ب6-0 مع لوزوتو وتعادل مع الكاميرون هدف مقابل هدف، هل كان سيلقى نفس مصير رايفاتس؟ ما رايك؟ الاجابه مصطفى كويسي تفضل. انا ما شاطروش على كل
معك في الطرح هذا تاعو ان رايفاس يعني ما يعرفش يخدم وما عنده حتى علاقه، وخمس سنين هذوك يعني هما ياثروا فيه انه ما يوليش مدرب يعني. هذا قلنا في الكواليس، ما قلتوش هم ديالها معليش في 5 سنين. نعم الان المباشر. لا معليش نقولوها في المباشر، يعني في 5 سنين ولا 4 سنين راح يضيع كل يعني المعلومات تاعو الرياضيه. انا ما نوافقش هذه سي رفيق، وسامحني يعني انا نقولها رايي. طبعا انا نقول باللي المدرب هذا واش راني نقول، الحاجه المهمه انك ما تقدرش تقيم مدرب في مباراتين. هاي الغلطه اللي بالنسبه لي ارتكبتها الاتحاديه في مباراتين. يبقى مدرب كبير يعني في رايي، يبقى مدرب. وانا نقول نعم. ماشي التعادل تاع كاميرون اللي معناتها تصور حكيم انه فزنا على الكاميرون. هل كان هذا يطرح؟ هل راح يتقال هذا الكلام؟ ابدا. ما كان يقوله رفيق واحد. تحدى اي واحد والله ما واحد ما يهضر. ما كان يقوله رفيق واحد. يربح الكاميرون. لا اسمح لي جو بارل دو تو الموند، دو تو الموند اي كومبري اللاعبين وما يزيدوش يهضروا. شوف صرا مشكل يا دوك الكادر رايفات سي ان بو سبيسيال. صرا مشكل. انت راك تقول رئيس الاتحاديه ما يحبش الناس اللي عندهم شخصيه هكذا. والمشكل صرا مع الي لوزيتش. هذا الانسان جاء والكل نعرفوا القضيه اللي وصلت ان زوج لاعبين، وكل راكم على بالكم الصحافه الكل يعني اللاعبين، زوج لاعبين ما قبلوش انهم يكونوا في كرسي الاحتياط. ها منين دا الاشكال؟ شو اللاعبين؟ معروفين. لا قلت في اللاعبين. لا معروفين يا رفيع. قلنا ابراهيمي وفضوليهم اللي كانوا شكون كانوا في بوتو، شكون ماشي سليماني. ما معليش حنا باش ما ندخلوش نحكيو برك على هذه حكايه تاع ليموجاز تاع رايفات. وحتى اليوم لاعب كاميروني، عفوا على المقاطعه، اليوم لاعب كاميروني في موقع جون افريك هكذا نعم قال لك انه كانت مناوشات كبيره قبل المباراه بين اللاعبين وبين الناخب الوطني رايفات. خلينا وصرا نزيد نقول لك علاش انا مدرب برك ماشي نقول يعني مدرب عنده شخصيه في الوقت عنده شخصيه، لانه قال للناس هذوما اللي ما راش يلعب ويعني من حقه هو المسؤول الاول على الفريق. انتوما تحبوا لا اسكو تحب رئيس الاتحاديه يفرض رايه على مدرب؟ دوك لازم تشكر هذا المدرب، لازم تشكروه لانه ما دخلش. لا هو رافق يقول لك انه هذا ليس بمدرب تماما، لانه يقول لك هذا لانه نتيجته. تفضل حكيم. نعم حكيم ما نغلقوش في فنجان. انا قلت لك في الكواليس اللي قلتها، معليش نعاودها لك دوكا. المدرب اللي ما خدمش 5 سنوات كامله وما عندوش اسم رايفات ماشي كابيلو. انا كابيلو كتقول لي واش كان يخدم افون يعني في 5 سنين ولا 10 سنين ولا 15 سنه نقدر نقول لك، ولكن نتحداك شي قبل الكانا تقول لي واش الحاكم رايفات ومن هو رايفات واش درب. هذا هو الفرق. انا نقول لك مانيش نناقشك في شخصيته. مليح المدرب يفرض شخصيته، جو لوي تير شابو سي فري. انت تريح في البون ماكش تلعب حقيقه. انا مهما يكون الخيارات خاطئه تاعو ولكن فرض المنطق تاعو. لكن واش قلت لك في الكواليس لي انا كصحفي، المدرب اللي راح تقريبا لنصف نهائي كأس العالم، بعد ذلك اشتغل في قطر سنة ثم تم ابعاده ولا فسخ عقده ولا نهايه العقد، وبعد ذلك هذا يعني لو سي في تاعو اللي راح براتيكمون نصف النهائي ما يخدمش 5 سنوات. يفو سبوزي لا كيسيون، لازم نطرح سؤال لماذا هذا المدرب 5 سنين ما خدمتش عليه لا كوب دي مون؟ ولكن تبقى عنده شخصيته، والمشكله ليست لانه هذه المشاكل عفوا رفيق وحيد، هذه المشاكل تحدث حتى في عهد مصطفى كويسي حدث. انت لا نهضرك على الوصران في الفيستيار. انت تشوف واش راني نشوف انا، يقدر يشوفها اللاعب بنظره واحده اخرى. يجي اللاعب يقول من هو رايفاس، وكتقول له كابيلو كان شومير يحترم كابيلو انه كابيلو. هو كي يجي يشوف رايفاس 2010 سي ان بو لوا، افون 2010 ما عنده حتى رصيد. اولا التواصل في عنصر اللغه، ومن بعد يشوفوا شحال هذا جاب 40000 اورو، ماهوش يشوفوه مدرب صغير، مانيش نقول يشوفوه مدرب صغير. كلام رفيق واحد يتناسب مع نفس المسار لكلام سفيان فغولي اللي قال لك ان هذا المدرب كان ايرودو كاستينغ، قال لك خطا في الاختيار. هذا واحد، وقال لك ما كانش يكون ما كانش يتواصل معنا، وليس بالمدرب تماما، ليس بالخطه. وبالتالي يقول حسب كلام رفيق من حقهم انهم يتدخلوا، لان مصطفى كويسي حتى في فترتكم. لا ما قلتش من حقهم يدخلوا حكيم. نعم. ما قلتش من حقهم يدخلوا. قلت لك بلي هذا المدرب في النهايه ما قعد 5 سنين يقعد ما عندوش اسم. حنا اونيرور دو كاستينغ، المفروض نجيبوا مدرب اللي يقدر يسامبوز مع اللاعبين. قلت لك لو تجيب كابيلو عنده عامين 3 سنين ما خدمش، اللاعبين يحترموه لانه كابيلو. تجيب رايفات ديال المونديال اللي فات ما يحترموهش.
هذا هو تصريح فغولي. مصطفى كويسي، لا حتى اللاعبين حتى في فترتكم كنا نتحدثوا منذ قليل، حتى في فترتكم كان فيه تدخلات، كان فيه غضب على الناخب على المدربين. تذكر جيدا في اطار المنافسه ابدا حتى علي بن شيخ كنا نتحدثوا، علي بن شيخ قال لك دار حركه غير رياضيه. علي بن شيخ دار حركه غير رياضيه. مباراه اسمع، ما تخلطش مباراه هذيك بين الانديه، بين الشباب القبائل المولوديه. اسمح لي 3-2 ولكن سيتي 83 علي بن شيخ دار لقطه غير رياضيه الخالف. هذاك الناس كاع فهموا باللي ردا على اني ما لعبتش. هذه الغلطه مع من؟ انه مش من المباراه، احكي لنا. ديمي فينال كوب دالجيري جياسكا دار لقطه غير رياضيه كي ماركا لو تروازيام بيت للبونتوش تاع جياسكا كان مليح خالف محي الدين، وكان رد من علي بن شيخ بطريقه سيئه وسلبيه وغير اخلاقيه الخلف لانه ما لعبوش في 82. معليش هذا كلام في الكواليس تقول لي ما يقدرش يقول. هذا كلام ويقولوا واليوم يقول علي بن شيخ شجاع. انا نقول لك انا في الكواليس تخاف من علي بن شيخ، ما تخاف حتى واحد، من ربي سبحانه ونحترم بابا ويما. الباقي اللي يغلط نقولها له في يوتيوب، ما جاش الظروف نقولها علي بن شيخ بصح ما نخاف حتى واحد يا شيخ. انا هنا نقول لك راهو عندي يعني بالدليل والحجه نقول لك راهو ماشي مليح. نتحدى اي واحد اليوم يقول راهو ماشي مليح ويقدم له الحجه. نسمع مصطفى كويسي تفضل. احنا دوك شويه خرجنا من الموضوع. لا في نفس الموضوع. لا شغل خرجنا على اللاعبين السابقين معنا المنتخب. زين نتكلم انا على الجيل تاعنا، نتكلم ما نتكلمش على اخر. قلنا احنا ولا ابدا ملي كنت لعب انا تقريبا تم سنوات يعني في الفريق الوطني، ولا مره في الفيسيار يعني درنا امور كيما هذه، يعني انك يعني وصى. علاش نقول التصرف هذا غير احترافي وغير مقبول؟ كانت انتقادات واضحه حتى السعدان يعني. 86 السعدان ما ايتي في دون جورنال جيتي بيتي وشفتها السعدان مغاريا يقولها السعدان ما ايتي بيتيني. شكون؟ 86 مغاريا قالها. شكون اللي بيتينا؟ السعدان حاضر ياك ما على بالكش شكون؟ اجبد اسمه، اجبد اسمه. سيتي بيتيني باسكو صرا مشكل بين المحترفين منهم. سكو جي دي يا شيخ، انا ما كنتش حاضر في غوادالخارا. انا نقول لك اون 86 كان عندي 14 سنه شيخ. شفت بعد واش نقول؟ قلت لك واش نعرف نقول لك قريت في جريده جيتي بيتي تصريح تاع مغاريه بعد العوده من المونديال اللي ما كتبش ربي مغاريه يقول سعدان اي تي بيتيني. هذا واش نجبد لك انا نجبد لك شكون؟ بن مبروك هاو معاه موجود. روحوا دير له بن مبروك صرات مشكل بين بن مبروك بين بلومي بين اللاعبين المحليين، ولو يعني ان ما كانوش كثير لاعبين المحترفين كما درك، ولكن صرا مشكل هذا في الفيزيان هذا ما كان. ولكن انا نقول لك ابدا شو اللي دار المشكل؟ شو اللي دار المشكل؟ بن مبروك يا ودي صرات بين بن مبروك وبلومي ما كاينوش غلطين. صرات غلطين بالطبع غلطين. راني نقولها لك. بون صح باش نقول لك يعني باش تحبوا تبروا يعني ان هذه باللي والو يعني هذه تاع الضربه اللي داروها رايفات. نزيد حاجه واحده اخرى على رايفات نكمل له معليش عاد ماش والو. احنا ماناش نقولوا والو. راك ما تحرفناش كلام عنده 5 سنين ما انطريناش. يا شيخ انا قلت لك انا نقول لك اني نهضر بالعربيه. انا نقول لك 5 سنين مدرب ما خدمش من المفروض خطا انه ما عندوش اسم. ثانيا مانيش نقول لك واش داروا مليح واش داروا فضيحه، ولكن اليوم الجيل تاعكم اليوم باش تقول انتم تقولوا فضيحه، انتم كانوا درتوا في وقتكم. حتى انتم في 86 صراو مشاكل في ليفيستير وراك تعترف به. صراو سيتي الجيل تاع المونديال 86 ما نحب معليش 82 بن شيخ حمل المسؤوليه لليوم الخالف محي الدين. واليوم تكلم على علي فرقاني قال لك يفالينا نلعب وعلي فرقاني ما يلعبش. حبيت نقول لك بمختصر المفيد انه انتم كلاعبين سابقين مانيش نقول مصطفى كويسي الجيل تاعكم اللي انت مثلته وتنتمي ليه ما كنتوش يعني اكثر ما قدوه بارابول لهذا الجيل. واش داروا في ليفيستير سبق لكم انتم. هذا واضح. حتى نقول هذا الموضوع مصطفى كويسي كنا نتحدث عن المدرب البلجيكي مارك ويلموت وحديث عن المال ربما، وان كان هو كان يتمنى تدريب فولسبورغ الالماني هكذا رفيق. نتحدث على الان بقات ورقه فقط المدرب الفرنسي السابق لاتحاد العاصمه رولان كوربيس. اليوم ايضا جريده ليكيب الفرنسيه قال لك انه ابرز المرشحين لتدريب نادي لوريون. يعني حتى ورقه كوربيس اللي كنا دايرينه فقط يعني من اجل فقط سد الفراغ لانه اللاعبين طلبوه. حتى هذه الورقه ورقه كوربيس قد تضيع. يعني لهذه الدرجه اصبح المنتخب الجزائري ماشي كبير لدى سمعه لدى المدربين في خارج الجزائر. انا قلت لك عندما يكونوا مفاوضات دائما
لازم يكون احتياطات، لازم تخلي دائما سوليسيون كما يقولوا. لا كوربيس فيما يخص كوربيس، انا نقرا حاجه واحده اخرى. اليوم خرجت والكل راكم سمعتوا بها انه كوربيس راح يدرب لوريون هكذا. سامحني انا نقراها جهه واحده اخرى. علاش ما دارهاش من قبل؟ ولذا نقول بلي كوربيس ممكن ربما استعمل بعض الوسائل الاعلام، وهو يعني عنده علاقه متينه ورائعه كان محلل وصحافه، دارها ممكن باش لاكوت تاعو تزيد تطلع. هذه قراءه ممكن تكون، مانيش نقول صح ولا ولكن يعني لا جا كوربيس يعني بالسي في اللي تاعو اللي نعرفوه، هما على الاقل ما قعدش 5 سنين ما درب. رفيق وحيد، لماذا اصبح المنتخب كان حتى نربطوها في سياقها؟ روراوا كان يقول مدرب عالمي، الان ثم يتفاوض مع ويلموت وما شابه من المدربين اللي ما عندهمش اسم كبير، ثم الان نصل حتى الى كوربيس والاسماء اخرى ترفض تدريب المنتخب، وحنا نقول منتخب كبير ومنتخب جزائري شارك في المونديال وتاهل للدور الثاني. لم افهم شيء في هذه المعادله. سامحني يا رفيق، تفضل. السؤال الى لا باش لحد الان اقول حتى ما رفعش بالك زاد دارها باش نحن نتحدث عن المدربين الكبار، المدربين الصغار لحد الان تفاوضوا معهم، يعني ممكن يجيه نادي هذا لوريون يروح لوريون. لهذه الدرجه اصبح المنتخب الجزائري في الخارج قيمته ماهيش كبيره. اكيد حكيم. انا اليوم كي نتحدث يعني جافونس دي زارغيمون كونسيرنون لو بريزون دو لا فيديراسيون، شاك فوا لي كولاغ يقولوا لي لا ما تقولش، الناس تقول لي رفيق يكره روراوا. انا عارف صريح، ما عندي حتى علاقه. قلتها له كي اتصل بيا رئيس الفيدراليه في الهاتف في واحد ليميسيون قبل ما ديرها في النهار، قلت له ما عندي حتى علاقه معاك، ماك صاحبي ماك شريكي، انا مضربين على ورث وسمحوا على الكلام ونحترمك، لكن ما تقدرش تمنعني نطرح اشياء بافكار افي دي زارغيمون حسب قناعاتي، هذا اكيد. نقول لك اليوم واش يصرى للمنتخب الجزائري بعد المونديال، يعني لا كرونولوجيا راك قلتها جوست. بعد مونديال البرازيل 2014 وصلنا لاول مره لويتيام دو فينال. كل جزائري حتى احنا الصحفيين كنا نتوقع اذا رحل علي لوزيتش بامكانيات الاتحاديه وسمعه المنتخب الجزائري المدربون سيتهافتون مثل ما قال روراوا على تدريب المنتخب، لانه يورثوا منتخب كبير لكن يمشي معاه الجانب المالي. واش حدث اليوم نقولها لك صراحه، لا يجب ان نعترف بذلك. المنتخب الجزائري اليوم يدفع ثمن ممارسات رئيس الاتحاديه، السمعه السيئه اللي لحقت للمدربين الاوروبيين بسبب مزاج رئيس الاتحاديه، بسبب نرجسيه رئيس الاتحاديه، بسبب العلاقه الحميميه لرئيس الاتحاديه مع النقود، بسبب ارغامه للمدربين على الرحيل، بسبب ضلوعه احيانا، وانا اعتقد ذلك فيما حدث في غرف تغيير الملابس ليتم طرد المدرب رايفاس. كل ذلك أساء إلى المنتخب الجزائري وأكثر إلى رئيس الاتحادية. وأنا أعتقد جازما بأن غوركيف وألي لوزيج وعيد عديد المدربين، حتى شوف تصريحات إيغو بروس روبر واساج اللي دربوا تعاملوا يعني دربوا في الجزائر، كلهم حذروا ويلموت من مغابة العمل في الجزائر. اليوم ساءت السمعة والمدربين المحترمين اليوم كي يشوفوا وصلوا المدربين السابقين حتى لا بحث عنهم ما سلمش معاه، راح يحذرهم اتونسيون لا تتعاملوا مع شخص غير يجب عدم الوثوق فيه وعدم التعامل معه. عدم الاستقرار حتى لما يتحدث عن رفيق، لانه في عامل مهم جدا تقريبا معدل في كل مدرب في كل عام، لانه كثير من المدربين لم يعمروا طويلا مع روراوا وبالتالي ربما يخافوا المدربين. لكن حتى هذا المدرب اللي نتحدثوا عليه رونو كوربيس سيرته ماهيش كبيره مصطفى كويسي، بدليل انه تقريبا في كل عام تصور يدرب المنتخب ونادي، وبالتالي تتفاوض معاه من اجل ياتي الجزائر. اعطيني سيرته الذاتيه اذا كان ممكن حتى يشوفها مشاهدينا الكرام، في كل عام تقريبا يدرب فريق. نعم.
مصطفى كويسي مثل ما كنا نتابع ما يقدرش يستقر في اي نادي. لا شوف، هو يعني عندما خيار غير تشوف السي في ماهوش سي في كبير، يعني خاصة في المنتخبات عندما تسد إلا النيجر ولربما يقول لك أهلهم إلى كأس أفريقيا، ولكن ما عندوش يعني خبرة تاع فريق وطني. وضع صعب بالنسبة للمنتخب قبل مباراة نيجيريا، 15 يوم وضع صعب. وضع صعب، ولكن ماهوش المدرب الحالي اللي راح يجي درك ولا غدوة ولا اللي راح يعني هو اللي راح يغير كل الأمور. رفيق وحيد، المدرب سيتم الإعلان عنه يوم الخميس، روراوا أسبوع مع أسبوع لحد الآن، وكأنه راح يتفاوضوا، مانيش عارف مع من المدرب. لا هو يخلي من تتوقع؟ من توقع اي اسم موش معروف وعمره ما كان متداول في الصحافه الجزائريه. موش راح يجينا حتى اكيد اليوم اقتنعنا انه ما عندنا ما حش عندنا مدرب عالمي اليوم. خلاص هذه كلمه التسويق تاع المدرب العالمي سي فيني. ولكن المدرب اللي حيكون يقدر يكون كوربيس كما قال الشيخ، انه ممكن مناوره من كوربيس حتى يطلع من الملاكو تاعو. يمكن يكون بول لوغوان، الامبيرا، ولا اي اسم عمرنا ما تفاهمنا معه كما تعاقد مع المدرب السربي اللي ما كناش دايرينه في الحسبان. لكن الاكيد اليوم انه المنتخب المونديال والاتحاديه هذه ما تقدرش تتعاقد مع مدرب اكثر من قيمته اكثر من 60 ل 70 الف يورو. شكرا جزيلا رفيق وحيد، كنت سعيدا بتواجدك معي، دائما تحليلاتك اللي دائما نستفادوا منها. مصطفى كويسي شكرا جزيلا ايضا، شكرا جزيلا. الشكر لكم موصولا طبعا مشاهدي الافاضل، الى ان ياتي هذا المدرب اللي سماه عالمي، لا اعتقد ذلك. السلام عليكم. فيها الاتحادية الجزائرية لكرة القدم عن إيجاد مدرب 15 يوما عن مواجهة مصيرية أمام نيجيريا للإبقاء على حلم الجزائريين. الجزائر دون مدرب رسمي. روروا قال قبل أيام مدربون عالميون يجرون ويلهثون بل ويحلمون أيضا بتدريب المنتخب الجزائري، فالمنتخب كبير هكذا قالها بصراحة روروا. البعض ممن يجهل حقيقة الوضع وتفكير رئيس الفافي أيضا اعتقد بأن أسماء مثل مورينيو، غوارديولا، أنشيلوتي سيتركون فرقهم من أجل تدريب الجزائر، أو حتى ممن هم في بطالة من ليبي أو كابيلو فهم قادمون للجزائر. ذكرت أسماء غارسيا لكنه رفض وفضل مارسيليا، ثم ذهبت الفاف لمحطة تسويقية أخرى فذكرت أسماء مثل مونشيني وويلموتس الذي صوروه بأنه عملة نادرة، لكن الصدمة جاءت سريعا. لا أريد تدريب الجزائر. فتهت الفاف بين أسماء بولوغوين، ألان بيران، وأخيرا كوربيس. تطرح الأسئلة التالية: أين المشكل في نفور المدربين من الخضر؟ هل هو خوف من الركائز أم خلل في التسيير؟ ثم أين هيبة الخضرة؟ طبعا سنناقش آخر مستجدات قضية المدرب المقبل للمنتخب مع ضيفي الكريمين. أبدأ بمصطفى كويسي اللاعب الدولي السابق. مساء الخير، مرحبا. مساء الخير حكيم، والتحية موصولة لمتتبعي الحصة. رفيق وحيد مساء الخير. مساء النور، شكرا على الاستضافة حكيم. أهلا وسهلا بكم معكم أيضا وبالمشاهدين الكرام. خلينا نشوف التقرير في البداية لمحمد نجيب هنان ثم نعود إلى النقاش مع بعض. تفضلوا. الفريق غالي قلت لك، الناس راهي تحب تجي ليه، ماشي احنا نروحوا نبحثوا على مدرب. عندما تقف الكلمة على أطراف اللسان افتخارا بمنتخب جزائري له من السمعة ويشهد فترة غزارة السيرات الذاتية على أراضي قصر دال إبراهيم، كلام سرعان ما بددته الأيام بسبب نفور المدربين من تولي زمام أمور المنتخب الموصوف بالمغري لكبار أهل الاختصاص من مهندسي الميادين. نشتغل ابتداء من غدا، اليوم عاشوراء، ابتداء من غدا على ان شاء الله توظيف مدرب جديد ليكون في المستوى. 13 أكتوبر موعد بداية رحلة بحث عن قائد جديد للعارضة الفنية على أمل اسم كبير، فنحن الجزائر، أو على الأقل هذا ما كان يقرأ بين كلمة الحاجة المليئة بالثقة، ولكن شغور الأسماء بين مكاتب روروا وإدارة ظهرها لها أضحى واقعا محتوما ومرشحا للاستمرار، اللهم إلا إن كان الحل في قيمة مدرب مغمور على غرار من مروا على البيت وأكلوا الغلة وسبوا الملة، فرسموا صورة سوداوية للمحاربين نفر منها صغار المدربين، فما بالك بكبارهم؟ لي سي في مطاحين عليهم و سا ديبون واش من سي في واش ما لي زونترينور هادو يسون في كاتيجوري، واش المستوى تاعهم وشنو الاسماء تاعهم. وشفنا هاو المثال الحي تاع ويلموت، لا ريفوزي لي نيغوسياسيون با بوتي مع رواوا.
عروض والخدمات من قبل المدربين تلاشت مستوياتها مقارنة بالطلب، في وقت يبدو أن قيادة الخضر لم تعد من أولويات المدربين من سوء حظ الجزائر التي كان من المفروض أن تكون من موقع قوة في الاختيار والتفاوض، عكس ما هو عليه الحال. إذن من سيكون المدرب الجديد للخضر؟ طبعا أبدأ برفيق وحيد. على جانبي رفيق وحيد، خليني نبدا من الاخر. تصريح لمحمد روراوة، الفريق قال لك غالي غالي، مش احنا اللي نبحثوا على المدرب، المدربين هما اللي يجوا، ولكن لحد الان 15 يوم لا احنا بحثنا وما وجدناش المدرب الانسب، والمدربين رفضوا. هنا معادله غامضه تقريبا في تصريح رئيس الفاف. لا، هي غامضه للراي العام ولكنها سهله بالنسبه لرئيس الاتحاديه. هذا كلام للاستهلاك فقط. دائما كلما رحل مدرب أو تم ترحيله من طرف رئيس الاتحادية، كلما رحل مدرب نسمع مثل هذا الكلام: المنتخب كبير، سيكون هناك مدرب عالمي. لا يعطي لنا الأسماء ويترك الصحافة تتخبط بين كابيلو وبين ليبي وبين أسماء كبيرة على أنها ستكون على رأس الخضر، من باب أن هي حقيقة أن منتخب كبير، منتخب مونديالي، كان دائما متصدر لائحة الفيفا في ترتيب المنتخبات الإفريقية. نعم. وكان رئيس الاتحاد دائما يسوق للرأي العام على أن الأمر يتعلق باتحادية غنية هي الآن في إفريقيا مع جنوب إفريقيا. لكن الواقع أثبت بما لا يدع مجالا للشك بأن رئيس الفاف يبيع الوهم للجزائريين عن طريق قنواته. هي خطة محكمة يضبطها كلما أراد تمييع رحيل أي مدرب. يكلف، وأقول صراحة، وليد صادي عضو المكتب الفيدرالي بتقديم معلومات غير صحيحة، ربما بور مانيبيولي الصحافة الجزائرية. على رفيق وحيد، من غير المنطقي أنه رئيس اتحادية لكرة القدم ربما يكذب على الناس. هذا يبدو غير منطقي، على الأقل يضيع، موش منطقي، لأنه في باله ما يضيعش وقته، لأنه وإلا لكان عنده مدرب كان تعاقد معه، ربما يغالط البعض. ولكن 15 يوم بدون أي مدرب، هنا تبدو كلامك يبدو غير منطقي أنت رفيق وحيد. لا مصطفى حكيم، الغير منطقي أنه التجربة تكرر نفسها. لماذا كنا دائما نتحدث يعني بعد مثلا رحيل علي لوزيتش، روراوة هو الذي يأخذ القرارات، أحادي القرار، يأخذ القرارات، يتحدث عبر قنواته، وأقولها عبر قنواته، عن مدرب كبير. نرجع يعني ما كتب في الصحافة الجزائرية نعرف. لكن في النهاية كان كريستيان غوركيف، يعني ما نشكك في قدراته، ولكن غوركيف ليس بالمدرب الكبير العالمي، وهذا يمكن أن نتفق عليه. لم يسبق له تدريب أي منتخب، هذا يمكن أن نتفق عليه. وراتبه الشهري 60,000 أورو، ما راهوش راتب شهري تاع مدرب عالمي. اسمح لي حكيم، تفضل. بعد رحيل غوركيف كنا نتحدث عن مدرب عالمي. يعني روراو يستعمل هذه الخطة، تمرير الرسائل عبر قنواته حتى يمتص غضب الأنصار. حول هذه النقطة أستسمحك على المقاطعة قبل أن أذهب إلى مصطفى كويسي. البحث لما تقول أنه روراو يبحث عن قنواته، أنا نقول لك في كل بلدان العالم الصحفي الشاطر هو اللي يجيب المعلومة من رئيس الفاف، من صادي، أو من الأطراف لما سميها ما شئت. هنا الصحفي الشاطر. هنا ما شاطركش الرأي، ما شاطركش الرأي في الاتحادية. يعني الآن بديت سامحني على المقاطعة، لأنه بعض الناس ربما لما تعجز عن جلب المعلومة هنا تبقى علامة استفهام، يقول لك انه رئيس الفاف ضروري يعطينا كلش. يا حكيم، اسمح لي، ما بيش لك تتبع فيه واش راني نقول لك. رئيس الاتحاديه يسوي، ما قلتش علاش يعطينا انفورماسيون. جو ني با بوزوان، مانيش بحاجه الى اون انفورماسيون خاطئه، ما نديش انا انفورماسيون، جو با مانيش هنا باش واحد يستعملني لتمرير الرسائل. ما تهمنيش الانفورماسيون تاعو، واش يهمني قوله، طريقه يعني التعامل تاعو، قنوات تاعو يستعملها. وليد صادي واعضاء المكتب الفيدرالي يعطونك، تتواصل معهم، ولكن يعطونك معلومات اللي تضليلك، اللي يغلطوك. في النهايه تتحدث على مدرب عالمي، كل الجمهور الجزائري يتحدث على مدرب عالمي. هل غوركيف مدرب عالمي؟ هل رايفات مدرب عالمي؟ فسر لي يا اخي، لماذا نتحدث نقول المنتخب كبير؟ اوكي، الفيدراليه عندنا امكانيات، اوكي، كيف نجيء بمدرب رئيس الاتحاد ياتي لنا ويفرض علينا مدرب بطال بقيه 5 سنوات؟ الحاجه الثانيه، تقول للصحفي شاطر، اوكي، هو اللي يجيب المعلومه، لكن الاتحاديه المحترمه تتواصل مع الاعلام والصحافه، يعني مع الصحافه والراي العام عن طريق الرسميات. هناك موقع تاع الاتحاديه، قل لي منذ ترحيل، منذ تنحيه رايفاس الى اليوم، اعطيني كم من كوميونيكي صبناه في موقع الاتحاديه. صبنا
كومونيكي واحد، بيان واحد الاتحاديه فيه سطر مقتضب لو سيليكسيونير المدرب رايفاز قدم استقالته بوان نقطه الى السطر. هل هذا منطقي؟ نعود لك نعطيك بالحجه والدليل. الحجه والدليل هل تعطيك الاتحاديه وتقول لك انه المفاوضات مازال ما انتهتش، ويقول لك مثلا روراوا في موقع الاتحاديه يقول لك الجزائر في مفاوضات مع المدرب البلجيكي مارك ويلموتس ولا مع المدرب الفرنسي لورانت كوربيس؟ غير منطقي ما دام المفاوضات جاريه. تفضل رفيق حتى اذهب الى مصطفى كويسي. تفضل. النقطه الاولى اليوم رحيل مدرب ماشي كيما واحد قال له نهايه الكونترا راح ممكن انه دير نهايه الكونترا ما عاودناش جددنا. اليوم تنحيه مدرب بعد 3 اشهر فقط دار 2 ماتش. المدرب هذا المنتخب المونديالي الاتحاديه الكبيره جابت مدرب اعطاها 2 ماتش 90 يوم تم ترحيله، وكان حدث صدى كبير يعني اهانه كبيره لسمعه الجزائر من يعني واش صرا في غرفه تغيير الملابس. طرد المدرب ماشي طرد. كان من المفروض في اتحاديه محترمه رئيس الاتحاديه يدير كونفيرونس دو بريس ندوه صحفيه ويكسبليك يشرح للراي العام من حق الجزائر عليه انه يكسبليك للراي العام علاش المهزله هذه صرات. لكن دار تصريح للتلفزيون العمومي قال دير ندوه صحفيه. جو ريغريت اسمح لي مانيش كونتر التلفزيون العمومي، لكن الاتحاديه المحترمه دير ندوه صحفيه. علاش درت ندوه صحفيه يا اخي؟ ما يتواصلش مع لابلاس. هو علاش درت ندوه صحفيه؟ عندما ضغط عليك رئيس الكاف عيسى حياته وهدك انه ينحيك من الفيفا وينحيك من الكاف، لانه بلغ ما سمعوا انه راك انت تخمم تكون رئيس الكاف. لماذا درت ندوه صحفيه؟ على بدات تصريح للتلفزيون الجزائري او لاي قناه اجنبيه؟ لانه دار كونفيرونس دو بريس باش يخدم مصالحه ويبين رئيس الكاف على انه ما دار حتى شيء. من المفروض عليه اليوم يدير كونفيرونس دو بريس، في كونفيرونس دو بريس ويتواصل معنا من حقنا عليه. شحال من مره هضرنا مع رئيس نحسبهم لك على ايد الاصابع. ثانيا نقول لك تقول لي راه في مفاوضات مع مدربين وماشي من حقنا انه نسقسيوه. نقول لك يا اخي التلفزيون الجزائري تقول عليه شفنا في الفيتيار اليوم يقول لك اليوم عاشوراء وحنا نشتغل مع المدرب من الغدوه ميركودي الخميس تبدا تخدم. واش ما شفناش في الفيتيار بيان الوقت ما كانش يسمح انه قال درنا لجنه اللي تستقبل لي سي في يعني حبيبي انه هو ماشي احد القرار، هو ماشي طاغيه. هذا ما هو اسمح لي درنا لجنه واللجنه تشتغل، وهذه اللجنه حتمد افضل العروض للمكتب الفيدرالي اللي هو يرأسه، والمكتب الفيدرالي هو يديسيدي. سوف كو مون امي يا صديقي الخميس ويبدا تخدم اللجنه المزعومه اللي ما نعرفوش شكون هما اعضائها ولا حتى رئيسها، هو راح لفرنسا. ضروري ان تعرف اللجنه التي تتفاوض مع كاعلامي. هل ضروري رفيق وحيد نعرف يا اخي تخدم في الشفافيه؟ نعم. اعطينا شكون هل من الضروري عفوا عن المقاطعه، هل تهم مثلا المشاهد ولا المتابع القارئ لك تهموا انه من هذه اللجنه التي تفاوض مع رايفاتس ولا تفاوض مع مارك ويلموتس ولا تفاوض مع رايفاتس؟ يا خلينا في الشفافيه دراسه السياره الذاتيه. الناس انا نهضر لك على الشفافيه. علاش راكم عندكم حساسيه من الشفافيه والصراحه؟ علاش لوباسيتي هذه الضبابيه هي اللي لازم تكون مسيطره؟ واش راح يخسر رئيس الاتحاد؟ قلنا عينا لجنه في اطار قانوني انت تتواصل بالشفافيه تتعامل، ورئيسها فلان والاعضاء تاعها هذوما وهم العروض تلحق لهم، وقال موراها تخير هي افضل العروض لي سي في وتقدم المكتب الفيدرالي. سوف كي قلت لك لو لوندومان اليوم هضر في التلفزيون هو قال لجنه هو راح لفرنسا وبدا يتفاوض مع المدربين. حول هذه النقطه سأعود الى حول هذه النقطه وطريقه تسيير المنتخب. مصطفى كويسي خليني نبدا من النهايه، لان مارك ويلموتس هذا المدرب البلجيكي تقريبا صورهن على أنه على بعد خطوة من تدريب المنتخب. في آخر المطاف قال أنا لا تستهويني تدريب المنتخبات الوطنية، أنا نحب تدريب اليومي وندرب مع الفرق. غير منطقي تماما. دائما نعاود نقولها أنه لما تفاوضت مع مدرب هو غير متحمس للمنتخب. هنا تناقض. الناخب المصادر تقول لك أنه كتصريح وتحلل ما شئت. قال لك باللي التقى روراوا اعجب بالمشروع الرياضي، يعني ما عندوش اشكال مع روراوا. هو يقول هكذا، هو يقول هكذا. نعم. ورئيس الاتحاديه واش يقول؟ يقول مشكل مالي. هيا شكون تصدق درك؟ عندما انت او يقول انا المال ما يهمنيش، ما كان يقبل بيسك رئيس الفيدرالي او يقول المشكل راه مالي بيني وبين، يعني حبينا ان نخفضوا له شويه يعني من الثمن تاعو، وهذه اللي صرا الاشكال. اذا هنا علاش قلت لك مفاوضات دائما كاين ضبابيه، لان حتى واحد ما يقدر يقول لك الصح،
لان على بالك هذه تبقى العلاقات مهما يعني يكون يعني الرفض ولا باش تبقى العلاقات يعني طيبه بين الطرفين. رفيق واحد، ما تشوفش انه الوضع الصعب اللي تمر به كل الرياضه في العالم، خليني نقول لك حتى الجزائر لانه فيه ترشيد للاموال، هي اللي تخليك ربما ما تتفاوضش مع مدرب عالمي من الطراز العالي. نتحدث عن ربما الطراز العالي لانه حتى وان سمينا كابيلو مدرب عالمي ما دار حتى شيء مع روسيا. خليني نقول لك لانه ربما انا كرئيس اتحاديه ولا روراوا ولست ادافع عنه، يتمنى ان يكون مدرب كبير معه، ولكن الظروف الماليه اللي تمر بها البلاد وتمر فيها في كل العالم هي اللي تخليه ربما يتفاوض مع مدربين يتناسبوا مع القيم الماليه المرصوده. طبعا شوف حكيم، الحديث اليوم عن يعني التقشف انا ليا يعني في كره القدم هو حديث للاستهلاك فقط. لو نهضروا اليوم على التقشف نشوفوا البطوله الجزائريه اللي هي الاتحاديه من برنسيب هي مسؤول عليها، شوف شحال تصرف من الاموال بدون ما تمد لاعب واحد للمنتخب الوطني، على الاقل 1000 مليار يعني راهي تصرف رواتب اللاعبين وما عندناش الفرجه وما عندنا حتى شيء. يعني كنا نهضروا على التقشف والجانب المالي ندوروا يعني قبل البطوله الجزائريه. ولكن الاتحاديه تعرفوا تحط اموالها. لا شوف، الاتحاديه لما تحط اموالها في مدرب عالمي، في مدرب عالمي. اليوم ما نخلطوش، ما نديروش الشعبويه، لا ما نديروش شعبويه، ربما كلمه حق يراد بها باطل. اليوم رئيس الاتحاد حتى لو ما كناش في عهد التقشف هو عنده علاقه غريبه وحميميه مع النقود، ما لا باليش عليه، عنده معيارين اثنين نقولهم لك ونعاودها في وقت كنتها هنا في النهار في مداخله ونقولها لك، عنده معيارين اثنين ما عندها علاقه بالتقشف. المعيار الاول هو الجانب المالي، ما عندوش استعداد حتى يكون الاتحاد المعيار الثاني انه يجيب مدرب ناقص شخصيه ويمكن يتحكم فيه. بعيدا عن المال وبعيدا ايضا عن الجانب الشخصيه، صوت الحق الان مناديا لاذان صلاه العشاء، بعد ذلك نعود.